طبعا فيديو النهارده هيكون تكمله للسلسله اللي بدأناها بالفيديو اللي فات بان احنا نلخص مسلسل 2012، والنهارده معانا الحلقه الثالثه والرابعه. قبل ما ابدا، لو وراك صلاه او حاجه مهمه خلصها الاول وبعد كده تعالى اتفرج الفيديو، كده كده مش هيطير. ويلا بينا ندخل في الموضوع. في الحلقة التالتة السلاحف بيكونوا بيراقبوا الكرنج من على سطح عمارة، فيطلع حد من سكان العمارة دي يشوف في دوشة فوق إيه اللي بيحصل، فيشوف الأربع سلاحف قدامه ويبدأ يقول لهم كلام سخيف جدا. ده بقى وقتها بيعصب رافائيل وبيبقى عايز يمد ايده عليه. السلاحف بقى بتحاول تحوشه، والحدث ده كله هو كان السبب في ان الكرنج يشوفوا السلاحف بعد ما هم كانوا متسللين ويطلعوا، فكده الخطة باظت بسبب غضب رافائيل. المهم بيحصل اشتباك على سطح العمارة بين الكرنج والسلاحف، والراجل بقى السخيف اللي طلع ده يقوم يصور المشهد. لما بيرجعوا بيحكوا لسبلنتر على اللي حصل، وطبعا بيحط اللوم على رافائيل اللي بياخد الكلام بسخرية شوية، لحد ما سبلنتر بيقول له ان هو يقوم ويعملوا كده زي تمرين بان هم يحدفوا اسهم على رافائيل وان هو يحاول يتفاداها. تمام. في الاول طبعا عرف يتفاداهم كلهم، لكن في المرة التانية قال لهم ان هم يهنوه هم بيحدفوا الاسهم، عشان طبعا لما قعدوا يتريقوا عليه فقد تركيزه تماما ومعرفش يتصدى غير لسهم او اتنين بس، ويفهموا ان هو لازم يتحكم في غضبه عشان فعلا يبقى نينجا ويعرف يتخفى وكده. وطلب منهم ان هم يرجعوا تسجيل لكن بالعقل من غير ما يضربوا الراجل يعني. المهم بعدها بقى بيروحوا للراجل ده علشان يحاولوا يتفاهموا معاه وياخدوا منه الفيديو، لكن بيقول لهم ايه بقى؟ ان هو عايز $1,000,000 مقابل الفيديو ده. طبعا الكلام ده ما بيعجبش رافائيل وبيمد ايده عليه بقى ونسي اللي قاله سبلنتر. المهم فجأة بقى يطلع لهم الكرانج. المهم الكرانج بيخطفوا الراجل ده، بس قبل ما يهربوا بيه رافائيل بيروح له علشان ياخد منه الفيديو بالعافية، بس العربية بتشتغل، وده اللي بيخلي السلاحف يلحقوا ورا العربية علشان يطلعوا رافائيل. لكن رافائيل في انشغاله مع الراجل ده كرانج بيطلعوه بره العربية وبيبوظ الخطة تماما. بعد الفشل ده ليوناردو بيقرر ان هو يعاقب رافائيل بانه يرجع البيت وهم يكملوا المهمة. بيرجع رافائيل غضبان جدا، بيقعد يتكلم مع السلحفة اللي عنده اللي هو مربيها يعني، وسبلنتر بعدها يدخل يكلمه على انه يضرب الراجل بوظ الدنيا، وفكروا بالقصة بتاعته زمان مع شريدر لما هو قرر يواجهه بعد ما اهانه كتير، وده كان السبب طبعا في الحادثة اللي اتكلمنا عنها في الحلقة التانية. المهم بننتقل بعدها للسلاحف وهم رايحين ينقذوا الراجل اللي هو معاه الفيديو. نلاقي كرانج طبعا خدوا التليفون. السلاحف بقى تحاول تنقذ الراجل ده وبيتكشفوا، فيحصل مواجهة بين السلاحف والكرانج. في الناحية التانية بنشوف الراجل بيحاول ياخد التليفون ويمشي، لكن بتحصل معاه حاجة مهمة جدا. بيقرصوا عنكبوت وهو بيحاول ياخد التليفون ويدلق عليه الميوتيجين عشان يتحول لمسخ شبه العنكبوت. بيواجه السلاحف طبعا وكان خلاص هيقضي عليهم، لحد ما بيظهر لنا رافائيل بعد ما عرف يهدى ويتحكم في نفسه علشان يساعد اخواته ان هم يوقفوا الراجل ده، واللي هيبقى اسمه سبايدر بايت زي ما قال عليه مايكل انجلو. وفي الاخر خالص الراجل بيتوعد للسلاحف وبيهرب، ودي كده نهاية الحلقة. يعني مش مؤثرة في القصة بشكل كبير، لكنها تربوية شوية على حتة التحكم في النفس والغضب والكلام ده. الحلقة الرابعة بقى بتقدمنا لشخصيتين زيفر وبرادفورد. بالنسبة لزيفر فهو قائد فرع العصابة في البرازيل، وبرادفورد هو امهر تلامذة شريدر. بتبتدي الحلقة على طول بان احنا بنشوف امهر تلاميذ شريدر بيكون شخص مقنع كده. شريدر بقى بيكلمه ان انت محتاج تجهز جيش كبير جدا من النينجا، عشان انا عرفت ان عدوي القديم موجود دلوقتي في نيويورك اللي هو هاماتو يوشي. طبعا بيتصدم ازاي هاماتو يوشي لسه حي. المهم شريدر بيقول له انه يتحد مع زيفر في المهمة دي، والاتنين اصلا بينهم كده مش بيحبوا بعض. شريدر ما بيفرقش معاه الموضوع ويقول لهم ان هم فعلا لازم يشتغلوا مع بعض. المهم ننتقل لمشهد للسلاحف وهم يعني عايشين حياتهم وبيتشقلبوا فوق المباني وكده، ومايكي بيلاقي قطة صاحبها ضيعها ويحاول يديها له، لكن طبعا الراجل بيتفزع ويخاف منه. المهم بنشوف اعلان في الشارع عن شخص اسمه كريس برادفورد مدرب نينجا وكده. مايكل انجلو بيشوف ان هو ده الوحيد اللي ممكن يفهمه من البشر وممكن يبقى صديق ليه. المهم هم هناك بقى بنلاحظ ان في نينجا بيراقبوهم علشان يكبسوا عليهم فجأة، ويكون قائدهم طبعا الراجل اللي هو كان مع شريدر من شويه. يحاول يعرف هم مين بعد فايت طبعا كسحموهم فيه، تيجي الشرطه والمعركه تنفض. المهم لما بيرجعوا ليوناردو بيشتكي لسبلنتر من اللي حصل ده ويقول له ان ده مش عدل، فسبلنتر بيفهمه ان مش مهم العدل، المهم ان هو ينتصر. الوقت نكتشف ان هو اتهوس بيه. المهم ابرد بقى بتقول له طالما انت عايز يبقى صاحبه قوي كده يبعت له اد على كده موقع، المفروض الفيسبوك بس مفيش فيسبوك هنا فانت فاهم قصدي.
قصدي؟ المهم يبعت لبرادفورد اد ويقبله على طول، ودي حاجه غريبه شويه. المهم مايكي بعدها بينزل ويقابل برادفورد، بيتخض منه في الاول يقعد يحدف عليه اسلحه لحد ما مايكي يقول له ان انت قابلت الاد بتاعه والمفروض احنا اصحابه وكده، بيسلم عليه بعدها وكله تمام يعني. ننتقل بعدها للسلاحف بقى، هما بيراقبوا من فوق مبنى عشان يعرفوا ايه حوار النينجا اللي طلعوا لهم فجاه دول. المهم بقى مايكل انجلو ينزل تاني لبرادفورد ويقعد معاه جوه الدوجو او المكان اللي بيمرن فيه. يبقى واضح ان برادفورد مش طايقه، بس يقعد يكلمه يساله اسئله ازاي احنا اصحابه ما اعرفش عنك حاجات كتيره. المهم يساله حركاتك دي انت اتعلمتها من مين، بس مايكي بيديله معلومات تافهه جدا، ومن الواضح ان برادفورد بيحاول يستدرجه عشان يعرف اصله. المهم من الاسئله اللي كان بيساله عنها مين المعلم بتاعك، هو مايكي ساعتها بيقول له ان دي اسرار، ما كانش عايز يعرفه، لكن قال له ان هو ايه انا واثق فيك واعلمك الحركه اللي انت نفسك تتعلمها، فده بيخليها ممكن يحكي له عادي. فبرادفورد بيقول لمايكي ان هو يقابله ويمشي. طبعا بعدها بنشوف مشهد بصراحه عظيم، ليوناردو بيجرب الحركه اللي مايكي اتعلمها من كريس برادفورد، وسبلنتر يشوفها علشان يعرف منها ان دي حركه من حركات شريدر. كده بقى الثلاث سلاحف بيدركوا ان الراجل ده تبع شريدر وبيحاول يوصل لهامات ويوش عن طريق مايكل انجل. لما مايكي بيوصل بيلاقي الراجل المقنع وزفر، عشان بعد ما بيضربوا مايكي بنعرف ان هو كريس برادفورد، دي حاجه واضحه جدا اصلا، بس يعني بالنسبه لمايكي كانت غريبه. المهم السلاحف بيروحوا يقتحموا المكان بتاع كريس برادفورد في واحد من اجمد المشاهد في المسلسل لحد دلوقتي، وياخدوا مايكي ويهربوا بيه، عشان اصلا خطه برادفورد وزفر ان هم يراقبوا السلاحف هيروحوا فين بيه، بينزلوا بيه البلاعات وينزلوا وراهم، لكن اصلا خطه السلاحف ان هم عارفين ان هم متراقبين علشان هيعملوا الفخ جوه. وبرضه بنشوف تحت مواجهه جامده جدا وبيوقعوهم في الصرف الصحي يعرفوا يهزموهم. المهم في اخر الحلقه بقى بنشوف ان السلاحف مبسوطه باستثناء طبعا مين، مايكل انجلو حاسس بالذنب اللي هو حصل ده، لكن رافائيل اللي بيواسيه. بالنسبه لسبلنتر بقى فهو اكتر واحد دلوقتي متضايق، لانه عرف كده خلاص ان شريدر عارف ان هو حي، وكمان شريدر عارف حوار السلاحف. وبس ده ملخص الحلقتين، وقول لي ايه رايك في الفيديو ده وبس. سلام. ذكنا الأزرق هو ليوناردو يحارب بالسيف كل من يعترضه، أما دوناتيلو فهو بارع في الآلات، رافائيل شاذ لا يحب